اهلا وسهلا كي البنات، لاباس عليكم؟ هانين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي نلقاكم بهذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيده. اسمحوا لي غبرت هاد الغبرة، ما بقيت حطيت حتى شي فيديو والله الا البنات، غير مع هاد النزله ديال البرد. اللهم لك الحمد. عرفتي اش غنقول لكم؟ يعني راه دازت عليا الصراحه، الحمد لله. يعني اي حاجة كتجي من عند الله مرحبا بها، وما قدرت نصور لكم حتى شي حاجه. عرفت راسي غبرت على القناه، والقناة حتى هي الاسهم ولا بداو كيطيحوا. عرفتي مع غبرت على القناة ما بقيت حطيت حتى شي فيديو. عرفتي ملي المرض وكنت قبل ما نحط واحد الفيديو كنت زعما غادي نرجع معاكم، زعما نحط معاكم نهار ايه ونهار لا، ونحط بحال ما كاين نهار كل نهير، ولكن ما كتبش الخير فيما اختاره الله. هذا الفيديو هاد البث اللي غادي نحطيه دابا كنت مصوراه نهار قبل ما غادي نمرض، وكان عندي هنا غتشوفوه ما كاملش. في الاخر صافي زدت عليه، غير كنت فاش كنت عيانه صافي ما قدرتش البنات ندير حتى شي حاجه، ما قدرتش حتى باش نهز التليفون او انني نمونطي ولا نصور والو. صافي ملي كتكوني مريضه وكتكون لاحقك العظم صافي ما كتبقايش عندك الخاطر لا تهزي التليفون لا انك تصوري لا حتى شي حاجه، ما كتبقاش بنات هذاك الخاطر. ايوا الحمد لله، ايوا اللهم لك الحمد وصافي. وحق الله هاد النزله ديال البرد الحمد كلشي بنادم مريض، الله يشافي الجميع يا ربي، ونطلبوا ربي يرحمنا بالشتا. هادشي اللي كاين هنا كيف ما كتشوفوا كنت بديت معاكم هذاك الفيديو، كنت العجينة انايا كتعجن ليا الخبز، كان الوقت كان ما كانش عندي الخبز في داك، ما كانش عندي الخبز حطيته كيتعجن صافي. دزت هنايا كان واحد دوك المواعن ديال، كان باقي عندي مواعن ديال العشاء وشي مواعن ديال الفطور حتى هما غادي حتى هما كدوزتهم حيدتهم. وغير قبروا البنات على الصوت، راه خاصكم الصوت راه لا علاقة، عرفتي الصوت راه ماشي. ما تشكيت عليكم يا البنات، عرفتي راه الكحبه يعني كتحس براسك غادي تجي فيه، واخا الحمد لله راه شوية، ولكن كتبقى ديك الكحبه، بقات هذيك الكحبه وديك قسما كتشدك هذيك الكحبه كتقولي صافي غادي نجيف. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. اي حاجة جات كتاثر على اي حاجة جات كتضرنا، الحمد لله حنا واحد العبد اللي ضعيف، اللهم لك الحمد. الحمد لله ربي هو الشافي يا ربي، شافي الجميع يا ربي. هادشي اللي كاين اللي مريض والله يحسن العون. والله الا عرفت ديك الايام دوزتها ناعسه، عرفتي ما كنقدرش نوض، السخانه والبرد والتبوريش، عرفتي ما كنقدرش نوض. نقول الله يحسن العون مسكين هذاك الانسان اللي كيكون بحال هكايا شاد الفراش يعني يوميا مسكين ما كينوضش. والله الله يحسن العون يا ربي، والله يشافي والناس المساكين اللي عندهم مرض السرطان الله يشافيهم يا ربي. نتمنى انكم تدعوا معاهم كاملين كاع اللي مريض البنات الله يشافيه، وما تنساوناش من الدعاء ديالكم وتخلونا في الكومونتيرات. صافي بعد ما خصكم جمعت البوطاجي رجعت كل حاجة لبلايص. دزت هنايا غادي نجمع هاد الفريش هاد ال couvre-lit، غادي نطوي الطرف وغادي ندير هذه القريته عندي الهيف ديال الصاله، كنحط فيه بحال هكا البيضات ديال الغطا، حيت ما عنديش البنات فين كنديرهم غير في هذه القريته تما كاينه صافي. وغادي نقاد المخيدات اللي مخسرين نقادهم صافي، وغادي نشطب ونجمع هاد الفريش هذاك تما غنفا هذا راني هو فرشتو دابا، فرشتو واحد النهار كنت والله الا كنت غنفرشو هذاك النهار اللي صورت فيه كنت غادي نفرشو، ولكن ما كتب صافي في العشية شديت بحال ديك التبوريشه قلت العشية وغادي نفرشو ملي نكون مساليه، ولكن صافي ما قدرتش. صافي في العشية شديت التبوريشه صافي خليته، والله ما فرشتو ما حتى شي حاجة صافي خليته. دابا راه هو فرشتو ودا صافي. هنايا غادي نقاد هاد المخيدات حتى همايا، واخا خاصكم نهار كامل واحد يسوس نهار كامل هو يشطب نهار كامل هو يجمع، واللي عنده الوليدات الصغار هذا هو حالو، هذا نهار كامل هو حاتي شطابته ويدور. واللي شافك يقول بحال ما عمرك شقيتي، ولكن اختي الحمد لله خلي وليداتنا اختي يلعبوا. اللي بغى يقول شي حاجة يخليها يقولها، واللي بغى اللي عنده خلاها فمو يدوي فيه يقول به اللي عجبو. المهم هو الراحة ديال وليداتي والراحة ديالي انايا. انا والله البنات ما كنتسوق هضره بنادم، ولا هذا بغى يقول شي حاجة ولا هذا بغى يقول، كل واحد والراي ديالو، كل واحد يقول هذاك الشيء اللي عجبو. انا كندير هذاك الشيء اللي كيسلكني واللي كيسلك وليداتي واللي كيسلكني انا في حياتي كيفاش غادية به. اما البشر والله ما كيهمنيش، زعما اللي بغى يقول شي حاجة يقول، اللي بغى يدوي يدوي، هو حر، هذاك هو حر، هو قراراته، هو يعني هو حر فيهم. والحمد لله اللي بغى يهضر كيما داك ينقص لك عنده، هي اول حاجة يهضر فيك. ايوا صافي، كنت درت ليهم هنايا طاكوس، واخا البريصه خسرات ليا، درت لهم هنايا غير في المقله وقليت ليهم فريد، درت لهم العصير ديال الليمون، خيزو كيجي الصراحة واعر، واحد العصير كيجي زوين. وصافي هنايا راه ديال الغديوه اللي درت ليهم، وكنت خبزت الخبز ما تشاركتوش معاكم. ايوا هادشي اللي كاين الحباب يا الغالي، ختكم راه ما لا نهضر لا نقول حتى شي حاجة والله. هنايا في العشاء كنت قلت لي بغير هاد الخبز عرفتو معمرين هادو، ولكن تصوروا عرفتي راه كنت عيانه، كان عندي هاد الخبز ديال كنت لي في الوقيته ديال القضاء، كنت هاد الخبزات بحال هكا صافي غير عمرتهم ببطاطا. هادي الخبزة كيكون البنات ديال الخبزة ديال مراكش، خبزه المجنونة. كيف كاينه المجنونة قدك كيقولوا الخبزة المجنونة، ما كلش كيقول ما عرفتش كيقولوا بحال هكايا. صافي حتى هي درتها، وهي بدات محني هاد البرد وصافي. صافي هنايا هذه هي النهاية ديال الفيديو، نتمنى انكم تقبلوا على خدكم، وكنقول لكم بسلامه عليكم وقوه الى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم في رعاية الله وحفظه، بسلامه عليكم.